اقدم لكم المهندس مال شركة الهمم. هذا اشراف كله بيده. شو رايك بالشغل؟ تعال تعال حبوا، شو رايك بيك؟ بابا ايش بيك قد تتبطحين؟ ايش بيك قد تتبطحين؟ خلاص الشغل تقريبا. ناي طبوسه البابا. الله تعال مال بابا. ناي انتي تسوقين سيارة بابا؟ يلا سوقي، سوي توت توت. باع شعرها، باع شعرها. هاي هذا شعرك. وين حلقك؟ وين خشمك؟ زين طيني بوسه. ناي.